بسم الله. دلوقتي هنعمل مكرونة كريمي بالبروكلي. انا معايا هنا دول 2 وحدة فلفل الوان اصفر واحمر، بصلايه كبيرة مفرومة، ده نص كيلو بروكلي سلقناه كده في مية مغلية لمدة ومعلقة ملح لمدة 3 دقايق، معلقة زبدة ومعلقة زيت، معلقة توم مفروم، دي كوباية لبن على نص كوباية كريمة او كوبايه لبن على معلقه قشطه، ومعلقه صغيره ملح ومعلقه صغيره فلفل اسود. هناخد دلوقتي المكرونه نسلقها في الميه المغليه. معانا هنا ميه مغليه، هنحط معلقه ملح كبيره وهننزل 400 جرام مكرونه. هنسيب كده المكرونه تتسلق لمده 5 دقايق عشان احنا عاوزينها نص تسويه عشان هنسويها في الصوص. نحط طاسه على النار وهنحط معلقه زبده ومعلقه زيت، وننزل البصل المفروم، كده البصل جبل اهو كده وبقى سوتيه. هننزل معلقه الثوم كده، هننزل كده الفلفل الالوان، الملح والفلفل، معلقه ملح ومعلقه فلفل صغيره، وننزل البروكلي المسلوق. هنقلب كده الخضار مع بعضه وننزل عليهم كوبايه ميه عاديه او كوبايه ميه من سلق المكرونه. نحط بقى الكريمه واللبن، كوبايه اللبن ونص كوبايه الكريمه، ونسيب كده الخليط ده يغلي كده مع بعضه حوالي 5 دقايق. كده خلاص الصوص بيغلي، هننزل بقى كده عليه المكرونه المسلوقه، نسيبها كده في الصوص حوالي 5 دقايق تكمل تسوية وتشرب من الصوص. كده خلاص المكرونة الكريمية بالبروكلي بقت جاهزة.